الام ديالها ولا شي مرة تكون حداك كنت. ما تبكي ما والو. انت شوف كيما قال لك، خاصك دابا صافي حبس البكا وحبس، صافي هضر كيما باش هي تقنعها وانت ترتاح، هضر وانت مرتاح. اذا السلام عليكم، تحية الناس اللي متبعينا في صفحة ليساسفة بلاد العز، الناس اللي كيتبعونا من المغرب ومن خارج المغرب. هذا واحد الواجب انساني الاخوان، دخلوا معنا وبارطاجيو، غير دخلوا وبارطاجيو، لان حاله انسانيه كتطلب ال partage على نطاق واسع. حنا اليوم ماشي في تنظيف مقبره ولا تنظيف مدرسه ولا، هذا واجب انساني. واحد الاخت ديالنا من البارح مسكينه مشات للمدرسة ما رجعاتش، الاهل ديالها غادي يتسطوا عليها. الله يجازيكم بخير، اللي دخل يبارطاجي، ما تخليش هذا ال live عندك. هذا بغينا المغاربة كاملين يشوفوه، بغينا اليوم ان شاء الله نسمعوا اخبار لكن مزيانه على هذه الاخت اميمة ان شاء الله. الله يجازيكم بخير، اللي دخل يبارطاجي. هذه الام ديالها وهذا الاخ ديالها ايوب وهذا الاب ديالها كما كتشوفوا. اليوم غادي نخليهم الكلمة وبغيناكم تبارطاجيو معنا، يوصل هذا ال live لجميع المغاربة. الخوت دخلوا معنا، علقوا، كتبوا اب. الناس راه حدانا هنا كيبكيو قسما بالله كلهم، كما كتشوفوا الحالة ديال الاهل ديالهم وجيرانهم كلشي كيبكي. الله يجزيكم بخير، دخلوا بارطاجيو معنا الناس ديال ليساسفة، العائلة ديالنا، الاصدقاء ديالنا، كلشي بارطاجي، لان هذا الشيء يقدر يوقع لاي واحد. وكما كتشوفوا راه حاله الاختفاء، راه دائما كاين حاله الاختفاء، ودائما الحمد لله كنلقاوهم بفضل ال partage والتعاون ديالنا، لان المغربي راه عنده غير خو المغربي اللي غيتعاون معاه. الا عاونا على شي حاجة اخرى راه غادي نبقاو تنموتوا ولا غنبقاو ما عرفت شنو، حتى حد ما غيستجب لينا. الله يجازيكم بخير، بارطاجيو معنا على نطاق واسع. اللي دخل يكتب اب، يبارطاجي مع صحابو ويهضر مع صحابو ويقول لهم بارطاجيو، لان هذه الحالة الانسانية اثرت فينا. كيف دخل سمعنا الاخ ديالها صراحة كيبكي بالدموع وحرقه على الاخت ديالو. الله يجازيكم بخير، اللي دخل يبارطاجي. تفضل اخويا ايوب. قلنا السلام عليكم خوتي المغاربة، معكم ايوب حناوي من نواحي ديال الولفه. خزامة ياك؟ اقامه خزامة، الولفه اقامه خزامة. اكثر فيكم اللي كيشوف هذا الفيديو كيعرفني، دري ملتزم كنحترم كل شيء، اكثرية كيعرفوني. كنطلب منكم الدراري الله يرحم لكم الوالدين، هاد السيد اللي كيهضر معاكم دابا ديروا راسكم نتوما بلاصة، عندكم خوكم ولا خوكم كيشوفوك كينعس حدا ما كتلقاش، باغي تاكل كتفكر خوك، باغي تنعس كتفكر خوك، باغي تقرا كتفكر خوك. هاد البنت هادي عندها 18 سنة، كلشي تيعرفها بالدرب، ما تخرج تمشي للحانوت كتجي، الا بغات كاع تخرج، الا بغات تخرج كاع كطلع السطح الفوق، كطلع السطح الفوق. ها هي الوجه ديالها امامكم، خرجت بهاد الزيف هذا، بهاد الزيف هذا، لابسه سروال ديال الجين، manteau وسبرديله. الله يرحم لكم الاخوان، الله يجزيكم بخير، ديروا screen للصورة وبارطاجيوها في الجروبات ديال البنات، الجروبات ديال الدراري، الجروبات ديال المهاجرين المغاربة، كلكم الاخوان بارطاجيو معنا، الله يجزيكم بخير. ديروا screen كما كتشوفوا في الصورة، ها هي هذه، وبارطاجيوها في جميع الجروبات، الله يجزيكم بخير. كتقرا في لا ما تخاف ما والو تجي. lycée ابو القاسم الزياني اللي معروفة في منطقة ليساسفة، هي كتسكن في اقامه الخزامه. الام ديالها راه متوتر عليها بزاف، هي اللي هازه الهم ديالها بزاف. ومن هذا المنبر كنقول لها الا شفتيني اختي اميمة انا كناديك، انا معاك فين ما كنت جيتي عندك، خصاتك شي حاجة ما تخافيش، كلنا كنتسناوك فارغ الصبر. الا عندك شي مشكل الله يسامح. واللي كيجيب هذا الفيديو الدراري حنا خوتو مغاربة، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. ديروا راسكم بلاصتي الدراري، ما قدرتش نبوزي هذا الفيديو ولكن ما اضطريت الظروف الدراري. تعاونوا مع خوكم، هاي النمرة الدراري، تعاونوا معايا الله يتعاون معاكم. حنا خوت الدراري وحاجين، وهاد وقت صعابة الدراري، شوف شكون اللي وقع، وهاد الامر هذا يقدر يوقع ليا ولخوك وختك ولمك ولاي واحد. حنا خوت الدراري ومسلمين، الله خلقنا باش نتعاونوا. الا كان هذا ابتلاء مع الله سبحانه وتعالى رجعنا تنطلبوا الدعاء من عنده، والله يا ربي عاوني وعجل بالفرج يا رب. امين يا ربي، ها امين. الام ديالها هي، الله يرحم لكم الوالدين، ديروا بجهاد السيدة هذه. راه الدراري راه ما كنعسوا ما كنشوفوا العاز. قرات البارح مع 2:30، خارجه مع 6:30، وصلت 7، اقسم ما جاتش. راه الاكثرية فيكم تيعرفني وتعرفني اش كنزوا وتعرف عائلتي. ناس متحضرين باللغة العربية في الدارجة، ناس دراوش، كاع الناس يعرفونا، كنحترموهم تيحترمونا. كنطلب لكم الله يرحم الوالدين، مغاربة كاملين، دراري دريات، تعاونوا مع خوكم. انا الدراري ما لقيتش ملجا لكم نتوما. حنت بيا وبلاخر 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 غتوصل. ولا كانت هي كتشوف هادشي ولا كان شي واحد كيشوف هادشي كنطلب منك، كنطلب منه كأخ قبل ما نكون عدو ديالو ولا غادي نصيفطو ولا غادي ندير ليه شي حاجة، عطيني اختي ترجع اخويا. دير راسك انت اختك ما كايناش، دير راسك هذيك اللي تما اختك، وانا هو السيد اللي قايدها ولا متفلي عليها ولا الله اعلم. ان شاء الله يكون الخير ان شاء الله. اللهم اخوان، الصورة اللي كتسولوا عليها كما كتشوفوا، الصورة ديال الاخت اميمة نوريها لكم. اذا سكرينيوها الاخوان، الله يجازيكم بخير. الدريات اللي معانا، زينب، خديجه، الزهره، البنات كلهم اللي معنا، بشرى، منى، خذوا التصويره، ديروا لها screen، الله يجازيكم بخير، لوحوها في ال groupe ديال البنات، بارطاجيوها عندكم في les murs ديالكم، في les profils ديالكم. بغينا السيدة اليوم ترجع ان شاء الله الى العائلة ديالها. كما كتشوفوا الاخ ديالها كيقول لها غير رجعي، ما عندها مناش تخاف. كنتمناو ان شاء الله يكون غير المانع خير يا ربي يا ربي. اذا الاخوان بارطاجيو معنا، ما توقفوش هذا ال live عندكم، الله يجازيكم بخير. هذه حاله انسانيه كتطلب تدخل ديالنا حنا كاملين ان شاء الله. هاك اخويا ايوب. الله يستركم، الله يرحم لكم الوالدين. الاخوان كنترجاكم وكنت نطلب فيكم، الله يرحم لكم الوالدين. انا ما لقيتش شي ملجا من غير ليكم، ما لقيتش شي ملجا لي غير ليكم. تعاونوا معايا وشوفوا حالة السيده. الا كان اي واحد فيكم عنده ام، عنده حنانه، هاي اللي كتقرع بزيت اكثر مني. الا كنت انا 50% ولا 80%، السيدة 100%. تعاونوا معايا الدراري، الله يرحم لكم الوالدين. راه لا درت وقلبت وما لقيت ما ندير، راه اختي الدراري من دمي ولحمي الدراري. تعاونوا معايا الدراري، الله يرحم لكم الوالدين. اي واحد فيكم كنقولو كيعرفني راه كيعرفني اش كنسوا، وراه الاعمال بيد الله. تعاونوا معنا الدراري، راه اللي درتي غير غيديروا لله ويديروا خير في هاد السيده، والله غيجازي، الله اللي غيجازي على قولة الله اكبر. المغرب هذا الله اكبر. تعاونوا معنا وتعاونوا مع السيده. العشاء هذا. كنقول ان شاء الله، استغفر الله، العشاء هذا كنقولها وكنعاودها: اقامه الخزامه 7، عمارة 19، شقة 3، أميمة حناوي، 18 سنة، البالغة من العمر 18 سنة، زيادة 2001. دريج غنقول لكم في مقتبل العمر، بسيطة، مربي الحمد لله، وبشهادة جميع السكان، أكثر من 200 ولا 300 شخص كتهضر عليها. هادشي من غير العائلة ديالها. وكنشكر هاد الناس اللي اتصلت بهم وما بخلوش عليا ب2 دقائق وكانوا عندي. كترجاكم الدراري والله يجازيكم بخير، واللي شاف هاد الفيديو الله يرحم الوالدين، الله يجازيكم بخير الدراري. بارطاجيو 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 بارطاجيو، ما غتخسر والو الاخ ديالي. الا بارطاجيتها انت غيشوفها الاخر، ولا شاف الاخر غيشوفها الاخر، والامر بيد الله. وهي راه غيقول حجه معاها، والله يدير لها شي تاويل ديال الخير. وهذا اللي كيشوف هاد الفيديو، ولا كان هو معاها ولا خاطفها ولا داير لها شي حاجه، كنقول لك قبل ما تكون عدو غتكون خويا. عطينا اختي اخويا، انا ما طالب منك والو، رد لي اختي، واخا تعرف تصيفطها في طاكسي ولا تلاقى بشي راسه ولا هاتي فوق قدامك ولا عطيها شي واحد في قهوة يعيط ليا. انا كترجاك اخويا، ديرني بحال خوك، ديرني بحال خوك اخويا. رانا كنتعذب في الدنيا دابا اكثر من ايوب، عاودي فاش جيتي، قلتي لي جيتي من الخدمه. راه جيت الدراري من الخدمه، جيت مع ديك ال sens، جيت من القراية خارج مع ال sens، وصلت هنا مع ديك ال7 وقسم ما لقيتهاش الدريه. من ال sens ل7 مول في ال maximum تتعطل ال7، يعني خصها ربع ساعه، لا تعطلات نديرو 3 ساعات. كون بانت لي 7 وقسمين، خرجت قلبت عليها، درت حادثه بالموتور ديالي. رغم ذلك قلبنا، مشينا للكوميساريه، هضرنا، سولنا كاع البنات اللي كيشوفوا دابا قدي ولا في ابو قاسم ولا في نورج ولا la fac ديال طريق جديدة ولا اي حاجه. تعاونوا معايا الدراري، تعاونوا معايا الدراري وديروا لي بحال خوكم. رانا ما لقيتش شي باب من غيركم ولا هاد الناس هادو. وقفوا معايا، الله يوقف معاكم في هاد النهار. وقفوا معايا بال partage الدراري، بال partage بال partage بال partage بال partage. دريه كنقول الدراري حشومه تغيب، حشومه تغيب الدراري، حشومه تغيب. امتى اختفت ايوب؟ قالك الناس امتى اختفت؟ اختفت اخويا البارحه، اختفت اخويا البارح 25 12 2018، 25 12 2018. خرجت مع 2:30، رجعت مع 3:30، كانت عندها الساعة ما قريتش. من 3:30 6:30 ما بقيتش عاودتها، من 3:30 6:30 ما بقيتش عاودتها. تعاونوا معايا الخوت، الام ديالها، الام ديالها، الام ديالها. الاب ديالها كما كتشوفوا الاخوان. عائلة الدراري سماتهم على وجوههم، سماتهم على وجوههم. ناس دراوش بحال والدينا الاخوان كما كل واحد كتشوفوا. كان عنده والدي دراوش كيخافوا عليه وتيحنوا عليه. ديروا هاد السيدة بلاصتكم، ديروها بلاصتكم وباش غتحس. يقدر يكون خوكم، تقدر تكون اختكم. تعاونوا معايا الله يرحم الوالد. ها عائلتي يا الدراري، ها عائلتي. اجي اجي، عندي اخت، عندي جوج، عندي جوج. عندي الكبيرة اللي اختفات وعندي هادي. كيعرفوني الدراري كاملين، خدام على راسي معاون مع هاد الناس. هاما اختها كتشوفها هي كتبكي. جوج الناس اللي عندي في هاد الحياة، عندي هاديك البنت وهاد الدريه خواتاتي وهاد العائلة. تعاونوا معايا الله يجازيكم بخير الدراري، الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم حتى نتوما. هذا هو جهدي الدراري. الاخوان اسمح لي اخوان، كما درنا في القضية ديال البنت خديجة بنت الولفه اللي كانت توضات وخطفت هذيك السيدة وتعاون معنا المغرب كامل. كنتمنى ان كاع المغاربة يتعاونوا في هذه الحالة. كما كتشوفوا الحالة ديال الاخ ديالها ايوب ما صابرش، الام ديالها والاب ديالها كما كتشوفوا انت حاله راه هي راه الصورة كما كنقولوا احسن من الهضرة واحسن من اي حاجة. وهذه الصورة ديالها ان شاء الله الدراري غناخذوا التصويره باش نخرجوا على التصاور، فهمتيني، نخرجوا عليها ونلصقوها ان شاء الله فهمتي في المساجد في اي بلاصة ان شاء الله. كما كتشوفوا الاخوان هذه هي الصورة ديالها، ديروا screen عافاكم ولوحوها في الجروبات ديال البنات ضروري الاخوان، معولين عليكم الاخوان بهذاك الزيف كما كتشوفوا باش خرج بهذا الزيف هذا. هي فتاة مقتبل العمر، هي كما كتشوفوا الاخوان محترمه بالحجاب ديالها بكل شيء، اي حاجة تقدر توقع. الاخوان ديروها بحال اختكم وبارطاجيو معنا، اللي ما قدرش زعما كاين يساعد اي حاجة ال partage ال partage ال partage. هاك اخويا ايوب، الوالدة غتقولي شي كلمة. السلام عليكم المغاربة، خوتي كاملين وليداتي، كنطلب منكم جوج حاجات. قلبي راه محروق عليا ومشوي عليا بزاف على بنيتي، اللي كنطلب منكم هما تعاونوا معاها، ولا كنتو كتشوفوها رحموني ورحموها باش تجي عندي باش تبرد الشيء اللي في قلبي. بارك الله فيك الوالدة. الوالدة تقول شي كلمة الوالد. واخويا شنو نقول لك، انا كنقول الاخوان كاملين في المغرب وخارج المغرب الا شافوا البنت ديالي انا غتوقع لي شي كارثة، غنموت ولا نلقاها. الله يحفظك، الا بغاو يتعاونوا معايا خويا في سبيل الله، في سبيل الله. هادشي اللي كنطلب من الاخوان والاخت. الاخوان ها الصورة هي هذه كما كتشوفوا امامكم، ها الصورة امامكم الاخوان، ديروا لها screen، ها هي الصورة واضحة كما كتشوفوا. الدريات ديال ال groupe ديالنا الله يجزيكم بخير، تنسيقيه ديال المتطوعين ديال ليساسفا، ديروا screen بارطاجيوها في الجروبات كاملين ان شاء الله. ناخذوا هذه الصورة ونخرجوا عليها ونلصقوها في جميع المناطق، ان شاء الله المقاهي المساجد حتى نلقاوها ان شاء الله. ها الصورة الاخوانيه هذه، بارطاجيو معنا الاخوان، بارطاجيو معنا لان مازال ما دخلوش الناس كيما موالفين يدخلوا عندنا. الله يجزيكم بخير، بارطاجيو هذه الحالة الانسانية. هذه البنت هذه خرجت البارح راجعه من المدرسة، راجعه من المدرسة وما رجعتش مسكينه كما كتشوفوا، الاهل ديالها ما صابرينش عليها. ايوب رسالة اخيرة. رسالة اخيرة الدراري، رسالة اخيرة تماما. شنو تقول هي الاميمة؟ كنقول الاميمة بلي خوك محتاج لك بزاف. انا كنرجعك، بغيتك ترجعي كيف ما كنتي. انا كنت عاطيك قيمة في راسي وعزيزه عليا، ودابا اكثر، دابا حيت افتقدتك وبانت بلاصتك. راه ما كنعرفوا بالحاجة حتى كنفقدوها. تماما. انا تنقول لك اختي، انا الام ديالك، الاب ديالك محتاجين لك، حتى حاجة ما غتخصك وحتى حاجة ما تقدرش تبدلك على الوالدين. الا كنتي غبتي ولا تعصبتي ولا طلع لك الدم ومشيتي، الله غفور رحيم، حنا محتاجينك تجي عندنا، حنا غنحلوا لك الباب باش ما كان البيبان مفتوحة في وجهك، داركم محلولة، كتبقى داركم وكيبقاو والديك اللي كبروك ومحنوك، امك كبراتك 9 شهور وقراوك تعذبوا عليك كيما كيتسناوك الناس تجي، راه انا كنتسناك تجي فارغ الصبر. انا اختي بلاصتك كنجي نشوفها بالليل ما كنلقاكش، بلاصتك كنشوفها بالليل وكنقلب عليك وما تلقاك. كنتمنى اي واحد الدراري يحس بهذا الموقف اللي انا فيه دابا. القلب ديالي الدراري والكبده ديالي كتحرق، راه الدم ديالي، راه وحده من الدم ديالي. اي واحد فيكم عنده اختو كيتمنى يشوفها ما احسن منه ويشوفها حتى هي ما احسن منه. كترجاكم الدراري، رسالة اخيرة. وتا اللي شافها ولا قال لك واش كنتو كتضربوها ولا شي حاجة؟ لا بالعكس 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 بالعكس. انا مؤخرا الدراري قبل ما تمشي بربع ساعة ريحت معايا، تغدات معايا على هاد الميده هادي، كنهضر معاها على الاخ اللي توفى مؤخرا في حي المسجد، الله يرحمه، الله يرحمه ويوسع عليه ويجعل عليه الرحمات في هذا المنبر هذا. قالت لي واش التصاور ديال هاد الولد ولاو دغيا كيوصلوا في الفيسبوك؟ قلت لها راه كلشي ولا كيوصل. قالت لي ها التصويره ديالو، قلت لها هاي بغيتي تشوفيها شوفيها، قلت لها انت اختي شوفيها اش ولا كيوقع، هادشي راه خايب، احتاجيتي شي حاجة جي عندي، ها علاش كنهضر معاك وها علاش كنهضر معاك، الزنقة راه خيابت، راه قدر بنادم ما message تمشي عليه الحبس، راه تكون غادي يحطك شي واحد شي حاجة على نيفك، ولا يقول لك اجي ندوي معاك يسولك، ولا شي دريه دير لك شي قالب ولا شي حاجة تمشي فيها. هادشي علاش كنت كندوي معاها وبحال حسيت الدراري. جيت في العشية كنتسناها كيف ما كان العادة، وغادي نتجمعوا بجوج وغادي نتعشاو بجوج. الظروف جيت ما لقيتهاش. كنتمنى من الله تعاونوا معايا الدراري، وكنتمنى من ليلى كانت كتشوف هذا الفيديو فين ما كنتي. ها النمرة ديالك كتعرفيها، النمرة ديال الاب ديالك كتعرفيها، اتصلي وراه مرحبا بك في اي وقت. كاع الناس كيتسناوك، الشعب ودن ناس من الحي ديالك كيتسناوك، كبير صغير راجل، كلشي كيتسنى، كلشي كيسول على، كلشي كيتسنى أميمة، كلشي كيتسنى ديك الشوفه ديال أميمة. توحش دقيقة من الوقت من ديك الشوفه ديالك اختي، توحش الوجه ديالك تشوفو لاخر مرة. كنتمنى الدراري يتعاونوا معايا، رانا في حاله يرتلى وتعاونوا معايا الدراري، الله يرحم لكم الوالدين. صبرت عيت ولكن ما لقيتش شي ملجأ من غيركم، حيت كما كيقول الله سبحانه وتعالى تعاونوا على البر والتقوى وتعاونوا على العدوان. راه شوفوا هاد الدراري ملي كتكون شي حاله بحال الدراري اللي دابا مهرسين برجليهم ولا خصهم واحد العملية، حتى كيطوع واحد الانسان 10 دراهم في 10 دراهم في 10 دراهم، حتى كتوصل لهاد الحالة وكيدار لها العملية. بفضل الله، بفضل الله. راه حتى انا كنتمنى والله تقدر تجي واحد النهار اختي حتى انا، وقدرت انا نطيح فوق ديال الناس اخرين ونوقف مع هاد الناس، ما كاينش المشكل. تعاونوا معايا الدراري، انا كنطلبكم بحال خوتكم، وكنتمنى تكونوا حسيتوا بيا. راه تنتوما عندكم والدين، وتنتوما دمكم مغربي ومسلمين، وراه حنا في تراب واحد وفي مغرب واحد. تعاونوا معايا، وكنشكر اي واحد غادي يتعاون معايا في هذا المنبر، كنتعاون معاك ولا غيتعاون معايا، راه غتعاون مع هاد السيدة اللي بحال الام ديالك. راه الدراري باش تدخل وتشوفها نتوما كتشوفوا هاد الحالة هادي، هاد الحالة الدراري بركة، الله يجعل البركة. هي هاد البنت صويره قدامكم، كل واحد غادي يحكم 18 سنة، كدرب كامل تيعرفها، راه الاخلاق ديالها تدوي عليها، والله سبحانه وتعالى معاها. دابا الا كان ابتلاء من عند الله سبحانه وتعالى، يا ربي ارزقنا الصبر، يا ربي الا كان شي حاجة عفو عنا، يا ربي، يا ربي دير لها شي تاويل ديال الخير، يا ربي تنور طرقها، يا ربي دير لها شي تاويل ديال الخير، يا ربي تيسر لها، يا ربي، يا ربي تسمح ما تبات، يا ربي، يا ربي، يا ربي دير لها شي تاويل ديال الخير، يا ربي. ان شاء الله خويا ايوب ما يكون الخير. الناس راه سمعوا الرسالة، راه دخلوا معنا الناس بزاف وبارطاجيو معاك، فهمتي؟ وان شاء الله غيسمعنا الله اخبار الخير في هاد اليومين، غدا ان شاء الله ولا دابا كاع يقدر يوصلوك تليفونات ولا شي حاجة. الانسان غير يكون مؤمن بالله، فهمتي؟ ويكون صبور، فهمتي؟ وكما قلت هذا ابتلاء من عند الله سبحانه وتعالى، وان شاء الله ما يكون الخير اخويا ايوب. ونعم بالله. اسمع عبد الهادي يقول واحد الكلمة، الله يجازيك بخير. هذه وجه الرسالة ضروري، وجه الرسالة ديال السي عبد الهادي. السلام عليكم الاخوان، معكم عضو في تنسيقيه متطوعين ليساسفة. كما تعاوننا مع الدريه ديال خديجة ديال الولفه، بغيناكم تعاونوا مع اميمة. كما لقينا خديجة بغينا نلقاو اميمة. بارطاجيو باش نلقاو هاد الاخت هادي. كما كتشوفوا الحالة، انا راه كنهضر وعيني عامرين دموع، راه كلشي كيبكي في الدار هنايا. عاونوهم الله يجازيكم بخير. اللي شافه يتصل بالنمره، واللي ما شافاش ماشي شي واحد يتصل ويقول لي تعالى راه كاينه هنا ولا ما كاينه هنا. حتى واحد ما يكذب، الله يجازيكم بخير. حتى واحد ما يكذب. كما دار معنا داك الاخ ديال تارودانت كيقول لنا راه شتا في تارودانت على خديجة. الله يجازيكم بخير اخوان. هذه هي الصورة كما كتشوف، الصورة واضحة، ديروا لها screen وبارطاجيوها عندكم، الله يجازيكم بخير. الاخوات ديال المجموعة ديالنا ديال التنسيقيه، خذوا التصويره، ديروا لها screen وبارطاجيوها، الله يجازيكم بخير الاخوان. عادل خويا، عادل لطفي، هذه الصورة بغيناك تخرج لنا عليها اوراق، فهمتي؟ تكون في اوراق ونلصقوها ان شاء الله في المساجد، سكانيها عندك، وان شاء الله نقوم بواحد الحملة حتى نلقاوها ان شاء الله. الله يجازيك بخير. شي وحده من الجيران ديالها ولا شي حاجة صديقتها ولا، فهمتي؟ خديجة خديجة سير عند اختي. اختي شي كلمة عافاك. كما كتشوفوا الاخوان، هذه خالتها كما كتشوفوا. المهم بنتي جي لداركم، راه حتى حاجة ما تخصك، الله يجازيكم بخير. هاد الناس اللي شافها الله يجازيكم بخير، تعاونوا معنا، راه امها مسكينه ما صابراش وباها ما صابرش، وحنا كنا العائلة جاتنا تصدمنا ملي سمعناها ما فهمنا والو، لانها دروشه دريه ودريه خلوقه ودريه ظريفة، معزولة على الدريه ديالنا، هي ظريفة وواحد البنت ما متخلقه والله يرضي عليها ما كتحشم. هذا الشيء اللي وقع ما تحملناش، والحمد لله والشكر لله. طلبوكم الله يجازيكم بخير، تعاونوا معنا الدريه ترجع لوالديها، حنا مضرورين وهما مضرورين، الله يجازيكم بخير. بارك الله فيك، بارك الله فيك. اذا الاخوان كما شفتوا هذه الحالة ديال الاسرة، راه حاله يرثى لها الان. الناس كلهم كيبكيو وكيتسناو بنتهم. بارطاجيو معنا كما معودين، كما الشعب المغربي موالف. هذاك الدري سي محمد اللي كان عنده الورم في الدماغ ومحتاج 53 مليون، جمعتوها ليه الحمد لله في اسبوع ولا اسبوعين، وهذا الشيء كيفرح بزاف. بغينا هذه الحالات هي تبارطاجا، وبغينا المغاربة كلهم يتعاونوا معنا باش ترجع هاد اميمة، ترجع للاهل ديالها وترجع للاخ ديالها لوالديها، الاب والام ديالها كما كتشوفوا الحالة ديالهم. حنا دابا غادي نقطعوا هذا ال live ان شاء الله، وغنبداو حمله اخرى من عندنا اللي هي كما قلت لكم غادي ننشروا التصاور ديالها في المساجد وداك الشيء، وان شاء الله نسمعوا احلى خبر في هذه الليلة ان شاء الله يا ربي. ايوب شي كلمة اخيرة باش نكملوا اخويا؟ الدراري كنقولها وكنعاود نقولها، كنتمنى لو مرة شي واحد يحس بيا، وراه انا حاس باللي حسيتو بيا، حيت ما يمكنش، حيت حنا مغاربة وتو اي واحد كيحس، واي واحد كيحس، واي واحد كيحس. ما كنقولش حيت عندي انا اختي، لا، انت عندك اختك، عندك امك، عندك باك. تخيل واحد فيهم تجي ما تلقاش، راه ما يمكنش اخويا، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. راه ايد واحدة راه ما تتصفقش، راه لا يعقل. الدراري انا كيفاش غادي يجيني الناس؟ انا عندي امتحانات دابا في هذا العام هذا، première année commerce. كيعرفوني الدراري اللي كيشوفوني دابا ولا الاساسيين ديالي، كنحاول نجتهد باش نقرا باش نوصل هاد العائلة كيف حلم اي تلميذ. حيت هاد الناس هادو اللي كتشوفوا فيهم دابا وصلوك، قراوك، عطاوك، كيبغيو حاجة منك هي انك توصل انت ودير شي حاجة لراسك. اما هما عطاوك وصلوك، وغيجي واحد النهار اللي غتقدر ترد لهم وتصيفطهم الحج ويرضاو عليك. هادشي اللي كنت انا كنتمنى، ورغم ذلك مشات لي الاخت ديالي، يعني خرجت لي شي حاجة من الجيب، وتنحمد على الله، تنحمد على الله. الا كان ابتلاء تنحمد عليه الله. كنترجاكم الدراري كايوب ولد الخزامه، بحال خوكم. اي دريه كتشوفني ولا اي ام كتشوفني كنقول لها دير بحال اختك، اي اختي كنقول لها راه انا بحال خوك. حسوا بيا الدراري وتعاونوا معايا، راه واحد القرحه كاينه في القلب ديالي، راه عالم بها الله الدراري، راه ما تنحش. راه انا تنهضر معاكم دابا وتنحس براسي بحال ما هادشي باقي ما دخلش ليا الراس، باقي ما دخلش ليا الراس الدراري، حيت الدريه لا يعقل. اي حاجة تنطيح ليا في بالي باش نقول بلي هاد البنت راه تقدر تكون دارت ولا دارت، كتلصق ديك الحاجة مع ال visage ديالها مع الوجه ديالها، لا يعقل. انا سمحت في قرايتي دابا، سمحت في خدمتي، سمحت في اي حاجة، اي حاجة ما بقاش عندي لها الاساس. كي غادي ندير الدراري؟ كي غدير انت ولا انت باش تنوض تقرا ولا تنوض تخدم وانت خدام وانت كتشوف اختك ما كايناش؟ فين هي الخاطر اللي غتخدم بها؟ فين هي الخاطر اللي غتمشي القسم وغتستيلو وغتركز مع الاستاذ؟ من البارح الدراري هذه غير 24 ساعة وشو كيولينا. الله يرحم لكم الوالدين الدراري، الله يرحم لكم الوالدين. الناس ديال الولفه، الحي الحسني، المعارف، بورغون، اي بلاصة اي بلاصة اي بلاصة اي بلاصة اي بلاصة، تعاونوا معنا الدراري. الناس ديال الولفه، رانا ولد الولفه فوق الزبير، اقامه الخزامه معروفة بليساس في اقامه الخزامه 7. تعاونوا معايا وكنقولها وكنعاودها، تعاونوا معايا وديروا بوجه هاد السيدات، بوجه هاد الام، بوجه الام، بوجه الام. ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما واغفر لهما جناح الذل من الرحمة. تعاونوا معنا الدراري، تعاونوا معنا بزاف، راه من غير هاد الناس هادو راه ما كاين والو. الله يرحم لكم الوالدين الدراري، الله يرحم لكم الوالدين الدراري. راه اي واحد تيعرفني وتيعرف الاخلاق ديالي. ما كندويش على الناس اللي كتعرف، كندوي على الناس اللي كتعرفني في الدرب ولا كتعرف المعاملة ديالي ولا في الخدمة ديالي ولا في الاخلاق ديالي. كنعامل واحد كل واحد بنفس الاخلاق، بحال خويا بحال اختي، مرا كبيرة، كلشي كيعرف، وراه الله شاهد عليه، وكل واحد راه كيشوف دابا وتيعرف هاد ال visage. تعاونوا معنا الدراري، تعاونوا معنا، تعاونوا معنا. الله يرحم بها الوالدين. راه ما لقيتش الحل، راه لا ما كرهتش انا ايدي ولا قلبي تقول لي انا في بلاصة مرحبا مرحبا، عطيوني اختي مرحبا. راه ما خرجش الدراري ولا دري، راه دريه 18 عام، راه اقل ما يمكن. الدراري كنقول لكم هذيك النهار قلت لها الام ديالي نحكي على الحي الحسني، قالت لي ما يمكنش، انا ما نقدرش الطاكسي بيض من اقامه الخزامه الحي الحسني باش نركب. الدراري ما كتخرج بشهادة الجميع، بشهادة الناس كاملين، ماشي انا اللي كندوي. اقامه على قدا 300 ولا 400 سكان كدوي بعزمه الدريه هذيك. كنقول لكم الدريه ما كتخرج، الدار مدرسه، مدرسه الدار، الحانوت 3 دقائق ولا 4 دقائق، بغات كاع تخرج ولا شي حاجة كتطلع السطح، عندها واحد ربع ساعة ولا ثلث ساعة. هذا هو الجهد، ما عندها تليفون، ما تتعرف واتساب، ما تتعرف فيسبوك. هذا هو الجهد الدراري. الله يرحم لكم الوالدين واتقوا فينا وجه الله. راه حنا مسلمين، راه حنا مسلمين، وديروا لي بحال خوكم. وراه من المسلم راه كيحس بالمسلم. مشيتو عند الشرطة ايوب؟ مشينا عند الشرطة، درنا الواجب، خداو الاقوال ديالنا. وكيف ما كتعرفوا راه الشرطة حتى هي راه غدير خدمتها، ولكن غيكون احسن ولا شعب على قدو اتفاق، وشعب تيقول لواحد وواحد تيقول لواحد. والله يدير الفتنة على الدريه. راه حتى هاد الناس اللي حداهم دابا ولا كيشوفوها غيتعاونوا معانا. راه كما كنقول لكم راه ايد وحده راه ما تصفقش. كما جاو عندنا الناس غتشوفوا نتوما بسببكم غتقولها للناس اخرين، اما نتوما شفتوا التصويره ديالها غتعاود ترجعوا الفيديو عاودوه سكرينيو ديك التصويره. راه ها هي التصويره قدامكم، سيك اي العلامة باينة على وجهها. ما نقدرش نبقى نفضل لكم اختي، حيت راه هي 18 سنة بالغة من العمر، ما كتخرج ما والو، كاع الناس كيعرفوها. هذا هو الاخير اللي عندي، وكنترجاكم الدراري ديروا بوجه اخوكم، ديروا بوجه اخوكم. خويا كنطلب من الناس، اسمع ليا، كنطلب من الناس ديال les groupes، خويا بوكو كارميلو الله يرحم لك الوالدين، الناس ديال تيتانز، الناس ديال وان واي، تعاونوا مع اخوكم الدراري، بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. راني كنت حاضر معاكم في ال groupe ديالكم وكتعرفوني اش كتسوى، وكل واحد فيكم كنطلب منه يمشي معايا غير على قد داكشي اللي درت معاه. اي واحد داكشي اللي درت معاه ردوا معايا، وانا متاكد اي واحد ما غيبخلش عليا. علاش؟ حيت عندي الثقة بالله سبحانه وتعالى، ما كنتعداش وكنحاول لازم الاكثر نبقى مع اي واحد مزيان. علاش؟ حيت غيوصل واحد النهار اللي غنلحق عليه، وأنا لحقت عليه، وخصني نبقى مع اي واحد. ماشي اي واحد خصك تخسر معاه، لا، هذاك اللي كتقول ما غنوصلش عليه غتوصل عليه، تقدر تجيبك الوقت وتوقف عليه. كنترجاكم الدراري والله يرحم الوالدين، هذه هي الرسالة الاخيرة. وديروا وجه العائلة، ديروا غير وجه العائلة. وكنذكر هاد الناس ديال البلاد العز اللي ساسفة اللي كيبادروا، وراه واحد اللي غيجازيهم الله سبحانه وتعالى. ايوا خويا هذا واجب هذا، والرسالة وصلات، غير اللي ما عندوش القلب واللي ما غيحش. اذا الاخوان بارطاجيو معنا، الله يجزيكم بخير. الله قولي امي امشي، قولي بخير كاملين المغاربة صغير وكبير، لان علاش؟ حنت بنيتي راني محروقة عليها بزاف، والدواء ديالها كتعاني من مرض الصرع، كتشرب الدواء ما خاصهاش تقطعو، وراها ما شرباتوش البارح وما شرباتوش اليوم، وها هي باقا لحد الان ما شفناهاش، وما يمكنش ليها تقطع الدواء، خاصها تشربو كل الوقت ديالو، حبه في الصباح حبه. مريضه مسكينه هي فيها الصرع ياك، وما داتش مع الدواء، خلات الدواء ديالها، بقات لابسه الحوايج ديالها عاديين، سروال ديال الجين زرق و manteau كحل هابط وزيف هذاك اللي في التصويره، والدواء ديالها ما داتوش. وراني ما كنعش البارح، راه بت الليل كله وانا دايرة كرسي وجالسه في الكوزينة وكنتسنى في اي لحظة تدق عليا الباب. والدواء انا اللي كنعاني منه دابا، الدواء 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 راني محتاجه لها بزاف تكون حدايا ونراقبها كما كنت كنراقبها في الدواء ديالها حتى كتنعس وكنمشي كنترجاكم الدراري، راه ما كتنعس، راه ما كتنعس، راه باش تفيقوا اخوتي، باش تفيق مع 4 الصباح وتلقى الام ديالك مخبيه في كوزينه، مخبيه في كوزينه ودايره كرسي، مخبيه في كوزينه وكتبكي وكتعاود تردها وتنعس وتحاول تكا واخا ما نعسناش، وكتلقاها عاوتاني كتمشي، يا كتمشي للحمام تخبى وكتبكي. ديروا وجه السيدة راه دواها ما داتوش معاها، وا لا اله الا الله الدراري. ديروا بوجهي وديروا بوجه هاد الناس هادو، وجه العائلة، راه حنا خوتي الدراري، راه حنا خوتي وتعاونوا معايا. ما كنتش باغي نوصل لهادشي، كنت كنقول يا ربي غدا يفتح الصباح، ما بغيتش نزرب والحمد لله، ولكن اضطريت الدراري. اي واحد فيكم غيكون بلاصة، حيت باش تبقى تقلب الزرقاء راه العالم الحمد لله، راه المغرب راه كبير، المغرب راه كبير بزاف، الزرقاء بالزرقاء راه ما غتقدش. وحده قالت شوفها في اسفي. كمل ايوب، كمل ايوب. باش نوصلوا لها خصكم تعاونوا معنا، باش نوصلوا لها تعاونوا معنا الناس، تعاونوا معنا وديروا راسكم بلاصة. الناس اللي كيعرفوني كنقول لكم الدراري تعاونوا معايا، لا في الخدمة لا في القراية لا في اي حاجة. الدراري هادو هو الشخص الوحيد اللي باقي تيقرا وخدام وهاز العائلة. الدراري الله يرحم لكم الوالدين، كيكذبوا الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. الدراري انا خدام معاون مع هاد الناس هادو، وخدام انا كنقرا بالنهار، كنفيق مع 8 الصباح تنقرا، تنخرج مع 1:30 تنخدم، تنجي كنريح مع العائلة ديالي، كلشي تيعرفني الدرب، صغير كبير احترامات، كنعرف كلشي كنحترمو، وهما هاد الناس راه حدايا وغادي يعرفوا. كنتمنى من الله يفرج، الله يدير الفرج، الله يدير الفرج. كنشكركم بزاف، يا ربي دير شي تاول ديال الخير، امين امين، يا ربي دير شي تاول ديال الخير، يا ربي تعجل بالفرج، امين. تعاونوا معنا الدراري الله يرحم الوالدين. وهذه هي الرسالة الاخيرة، وكنعاود نقول لكم الا ما قدرتوا ديروا بوجه، ديروا بجوج هاد الناس اللي مريحين، الاب والام ديال الدراري، الله يجازيكم بخير. هما هاد الناس كاملين دور عليهم التليفون، كاين اللي عمرني كنت كنتمنى يقول يجي عندي، هما جاو عندي. علاش جاو عندي؟ ماشي على قبل هاد الغرض وعلى الاخلاق ديالي العالية، لا في عائلتي، لا في دارنا، لا في خوتي. ها هي السيدة، هاد السيدة هادي اللي واقفة en face معاك، هادي ما كتسكنش حدايا، بعيدة عليا، هي دخلات دابا، عمرني كنت كنتمنى غتدخل لدارنا. شنو اللي خلاها تدخل؟ هو الاخلاق والظروف كيفاش كنتعاملوا معاها، وراه كتعرفنا مزيان، كتعرفنا مزيان، كتعرفنا مزيان. اش كتعرفي على هاد الناس؟ اش كتعرفي على هاد الدراري؟ عارفك وليدي، عارفاكم، الله عمرها دار. ولا شي رسالة وهذاك، ولا شي رسالة ما ربنا تكون تشوف. يا ربي يا ربي بنيتي الا كنتي تتشوفي فينا رجعي لميمتك وباك وخوياتك. يا ربي يا ربي لما يسر هاد الناس وترجع لهم بنيتهم بخير وعلى خير يا ربي. امين يا ربي، امين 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 يا ربي. دابا ربي يسر حبيبه، دابا ربي يسر. لا حول ولا قوة الا بالله. كما كتشوفوا الاخوان قسما بالله كنهضروا معكم والاعين مليئة بالدموع وحق الله العظيم. هاد الناس هادو راه مأثرين كما كتشوفوا. دابا ترجع بنيتكم، دابا مشات سيدي ربي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. انا متاكد ان شاء الله غيكون الخير السي عبد الله، غيكون الخير ان شاء الله، فهمتي؟ الدنيا هانيه. اذا السلام عليكم اخوان، بارطاجيو هذا ال live، الصورة غنعاودوا نبارطاجيوها، وقفوا مع هاد الناس هادو. ايوب خويا غادي نكملوا هذا ال live وان شاء الله غنشروا التصاور ديالها، وان شاء الله يسمعنا اخبار الخير اخويا. اذا السلام عليكم الاخوان، الله يرحم لكم الوالدين. تعاونوا مع هاد الناس وبارطاجيو معها. هذا الاب ديالها كما كتشوفوا ما قادرش، ما قادر يجلس، ما قادر يوقف، قلبه ما مهنيش، كيقول لك تقدر توقع لي شي حاجة مسكين، ومريض مسكين كما كتشوفوا. الدريه حتى هي مريضه اللي والدريه حتى هي مريضه بالصرع وكتاخذ الدواء ديالها. اذا الاخوان كل ما كانت حاله انسانيه كتستحق، وانتم كتعرفونا كنشروا غير المسائل اللي صراحة في المستوى، وبغيناكم توقفوا مع هاد الناس. الله يجزيكم بخير، بارك الله فيكم. امين امين.